كنا في المؤخرة نتاع افريقيا. تبارك الله. الله يبارك فيك. اليوم اقتصادنا هو الثالث في افريقيا. ياك السي العليم. ما سمعتش. دير عقلك يا بنادم، دير عقلك. ان شاء الله صح، ان شاء الله. سمعوني غير سمعوني وش راني نقول. واش غتقول؟ الوجبة الغذائية في الجامعة هي دينار و20 سنتيم. ابتداء من السنة المقبلة إن شاء الله الضبابية تاع زمان نقضي عليها. لا تاع ابو العتاهيه. فهموني وش راني نقول. فهمنا. قبل نهاية هذه السنة هذه إن شاء الله ندير الآبار العميقة. ايوا غير لا تعطلش عليا خوك راه لاك حاول. إن شاء الله باش نوصل لهذه النتائج لازم نوسع المؤخرة. الله يعطيك الصحة. صحيت. وراني نتعاهد معاكم، متعاهدين باش نوسعها بالاقل 70%. انا لله والدحمد. يعني تحصيل حاصل ان شاء الله باش ندخلوا في العصرانه. مزيان. انا كاع هاد التعب هذا ان شاء الله غير على بالكم، ومازال نواصل. تبارك الله عليا. الله يبارك فيك.